شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مكنة تعبئة أقراص بنظام العد موديل 902 ماركة المهندس منسي. المكنة فيها الصينية مايلة على الأفقي بزاوية من 40 ل 60 درجة. ده ابتكار شركة المهندس منسي، ابتكار جديد بحيث إن المكنة تعبي بالعدد. دي الصينية النهاردة هنعبي عليها أقراص الحاصلات الزراعية، نظام فتحة واحدة، بحيث ان الكيس ياخد قرص واحد بس. لو انا غيرت في عدد الفتحات بيزيد لي عدد الاقراص، اقدر اعبي عليها اي حاجه بنظام العد. المكنه بسيطه، ابتكار شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. ده شكل الصينيه. ده القدوس اللي بحط فيه المنتج، مصنوع من الستانلس ستيل عالي الجوده، بينزل منه الاقراص على الصينيه ومنه على الجرافيت. المكنه شغاله كهرباء البيت العاديه 220. سرعه المكنه من 20 ل 60 قرص في الدقيقه. دي الشاشه الرئيسيه، السي ده عداد الكياس، ال طول الكيس، الاس سرعه المكنه، والفوتو سيل ده اللي بيقرا اول الكيس واخره لو في طباعه. طبعا ده شفاف، انا عامل له اوف. دي السخانات بتاع الفكوك الطوليه والعرضيه. كده شغل المكنه. يعني شكل الكيس اقدر اطوله او اقصره حسب ما انا عايز. لحام سنتر سيلينج. انا كده ما شغلتش الصينيه، الصينيه لسه واقفه. هبتدي احرك اليد، تبتدي الصينيه تتحرك معانا كده. ايه شكل الكيس بعد ما اتعبت. مكنه تعبئه اقراص بنظام العد موديل 902 مقدمه من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. شرح مهندس احمد حسن، مدير فرع مدينه تونس.